الله معكم أحبائي. في السياسة لا يوجد صديق دائم بل مصالح دائمة. فهل بدأ اليمين الأوروبي فعلا بإعادة التفكير في علاقته مع ترامب؟ في السنوات الأخيرة كان دونالد ترامب حاضرا بقوة في المشهد السياسي العالمي، وأثره لم يقتصر فقط على الولايات المتحدة بل امتد إلى أوروبا، حيث برزت شخصيات وأحزاب تشترك معه في بعض الأفكار، من مارين لوبان في فرنسا إلى فيكتور أوربان في المجر وحتى جورجيا ميلوني في إيطاليا. لكن اليوم يبدو أن هناك مراجعة هادئة تجري خلف الكواليس كما يقول البعض. في السياسة العلاقة مع أي قوة كبرى مثل الولايات المتحدة تبنى دائما على المصالح والتوقيت. وهنا النقطة المهمة: ليس بالضرورة أن يكون الابتعاد عن شخصية سياسية رفضا لها، بل أحيانا يكون إعادة تموضع حسب الظروف. فيما يتعلق بالانتخابات الأخيرة في المجر، كانت محطة لافتة، حيث واجه فيكتور أوربان تحديا انتخابيا قويا. رغم وجود دعم دولي، اختار بعض الناخبين التركيز أكثر على القضايا الاقتصادية، مستوى المعيشة وموضوع الفساد. وهذا يعكس فكرة مهمة: الناخب الأوروبي يضع الأولويات الداخلية أولا. فيما يتعلق بتغير هذا المزاج الأوروبي في الانتخابات، فأوروبا اليوم تمر بمرحلة هامة للغاية: توترات جيوسياسية في الشرق الأوسط، تحديات اقتصادية، وارتفاع أسعار الطاقة. في مثل هذا السياق، أي ارتباط خارجي قوي قد يتم تفسيره بطرق مختلفة من قبل الناخبين، وهذا ما يدفع الأحزاب إلى ضبط خطابها وتجنب أي رسائل قد تفهم بشكل خاطئ. فيما يتعلق بفرنسا، في فرنسا تعمل ماري لوبان على بناء صورة سياسية أكثر توازنا، خصوصا مع اقتراب انتخابات العام القادم. والاستراتيجية هنا ليست القطيعة مع أي طرف، بل الحفاظ على استقلال القرار السياسي الفرنسي مع إبقاء قناة أو التواصل مفتوحة. أما في الحالة الألمانية، ففي ألمانيا حزب البديل من أجل ألمانيا يواجه تحديات مختلفة، أهمها طبيعة الناخب الأوروبي والحساسية التاريخية والتوازنات السياسية الداخلية. لذلك نجد أن الخطاب يميل إلى التركيز على القضايا المحلية أكثر من العلاقات الدولية. وفي إيطاليا بالنسبة لميلوني، السياسة تدار بنهج عملي، يعني الحفاظ على علاقات دولية وفي نفس الوقت مراعاة الداخل، وهذا يتطلب أحيانا مواقف متوازنة بين الحلفاء. لذلك يبقى السؤال: هل انتهى تأثير ترامب؟ رغم كل هذا لا يمكن القول إن تأثير دونالد ترامب انتهى، بل على العكس، هناك أفكار وسياسات ما زالت حاضرة بقوة، مثل قضايا الهجرة، السيادة الوطنية، والعلاقة مع الاتحاد الأوروبي. لكن الفرق اليوم هو في طريقة تقديم هذه الأفكار وليس في جوهرها. وهنا البعض يسأل: ماذا علينا أن نفترض أو ننتظر؟ إما أن يكون هناك توازن أكبر بين العلاقة الدولية والاعتبارات الداخلية، أو خطاب أكثر هدوء يركز على الاقتصاد والمعيشة، أو استقلالية أوروبية أوضح في اتخاذ القرارات السياسية. ما نراه اليوم ليس تحولا جذريا، بل هو تكيف سياسي طبيعي مع مرحلة جديدة، حيث المصالح تتغير والأولويات تتبدل والاستراتيجيات تعاد صياغتها. برأيكم، هل هذا التغيير مؤقت أم أنه بداية مرحلة جديدة في العلاقات بين أوروبا وأمريكا؟ أتمنى من حضرتكم كتابة آرائكم في التعليقات، خاصة الأصدقاء المواطنين في الاتحاد الأوروبي. وشكرا لكم دوما على كامل وقتكم الثمين، وإلى اللقاء بفيديو آخر.